بسم الله الرحمن الرحيم طا زبر طا عين ألف زبر عا طاعا ميم دوزر من طعام عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا بادو بيش بن عذاب عين زبر ع طالب مد زبر طا الطا همزة دو زبر أن الطان غين بيش غوثا ألف مد زبر ثا غوثا همزة دو زبر أن غثاء كتابا